السلام عليكم يا شباب، جيت لكم بانمي جديد وهيعجبكم من الاخر. تحكي قصتنا عن طالب اسمه مومري واتبعت هو وزمايله لعالم تاني، وتكون الحكيمة اللي استدعتهم، وللأسف بطلنا بيكون هو أضعف رتبة ما بينهم، فبتبعته الحكيمة لمكان صعب عشان تتخلص منه. فيا ترى صاحبنا هيعمل ايه؟ وده اللي هنشوفه في الفيديو بتاعنا. فقبل ما نبدأ الفيديو متنساش تصلي على النبي وتدعي لاخواتنا في فلسطين وتعمل لايك وسبسكرايب في القناة، ويلا بينا. بيبدأ الانمي بتاعنا وبنشوف واحد بيضرب طفل ويقول له ده كله علشان تاكل، والطفل بيقول له اسف مش هتتكرر تاني، فبيرد عليه انا مش سامعك، وبيكمل ضرب فيه ومفيش رحمة، والاستاذة قاعدة بتتفرج على التلفزيون ولا كأن في حاجة بتحصل. وبننتقل لمشهد لما كبر وكان بيحلم باللي كان بيحصل له وهو صغير. بنشوف واحدة بتقول وقف اللي بتعمله ورجع لي حاجتي يا مدى، فبيقرا المكتوب على الكتاب دي افضل رواية رومانسية للسنة دي. ايه ده، انت من الناس اللي بتحب تقرأ روايات رومانسية يا اكا؟ بتقول له في حاجة غلط في كده. بنشوف الطلاب ما حدش بياخد موقف منهم. واحدة بتقول منظر الجبال جميل وبتساعد اننا نقدر نوسع خيالنا، لازم تتأملي انت كمان يا ايتسكي، فبترد عليها عارفة يا انيكي. بنشوف صاحبنا بيقول لما كنا رايحين رحلة بالأتوبيس كان أويامادا بيضايق رئيسة الفصل، في الوقت نفسه كان النخبة بيضحكوا على اللي بيحصل، ولكن بقية الفصل ما كانش قادرين يعملوا حاجة لأنهم خايفين. اللي بيتصرفوا بشكل طبيعي هما الأختين تاكو ومعلمنا اللي مش مهتم باللي بيحصل واسمه تاموتسو، وأنا لو حاولت أتدخل أو آخد اللقطة فمش هيرحموني. بتقول اياكا وقف اللي بتعمله لو سمحت، فبيقول لها هرجعها لك لو اديتيني معلوماتك الشخصيه. فبيقوم صاحبنا ويقول لو سمحت رجع لها حاجتها. ايه ميموريتوكا انت طلع لك صوت، مالك عايز ايه؟ فبيقول له شكل سوجو زعلانه من اللي انت بتعمله، فبيضحك ويقول حلو قوي، الاشكال اللي ملهاش لازمه بتتكلم زينا عادي، فبيعرفش يقول ايه وينزل راسه. فواحد من النخبة بيقول له رجعها لها تاني، فبيقول له انسى الموضوع يا تاكوتو وخلينا نركز على مومري. يطلع له صوت وافتكروا انه مهم، فبيقول له ومين قال لك اني مهتم بالاشكال دي اصلا؟ فبيقول له من برودك يا تاكوتو، فبيرد عليه ولكن رجع لسوجو كتابها. واحدة بتقول وده المتوقع منك يا كيراهارا، اسمها اسيجي، فبيقول لها اسف سوجو حمست شوية، اتفضلي كتابك يا ستي، وبتاخده منه وهي متضايقة. بيقعد في مكانه ويخبط على كرسي واحد اسمه ياسو ويقول له مش هتحاول تاخد اي لقطة كده زي مومري ولا هتفضل صنم زي ما انت؟ فبيتدخل المعلم ويقول له كفاية يا مدى، مش هيكون الموضوع كويس لو خليته ينتحر، وانت كمان يا ياسو لو عايز تعمل حاجة يا ابني اعملها وانا مش المدرس بتاعك. فبيرد عليه يا مدى خلاص مش هعمل له حاجه دلوقتي. بنشوف الاتوبيس بيطلع منه نور وبينتقل لمكان غريب ومستغربين هما فين. بنشوف واحده بتقول انتم اخر امل لينا للقضاء على الشر، اهلا بيكم يا ابطال العالم الاخر، انا الاله فيشيس وبرحب بكم. هنا في اليون بيظهر الشر المعروف باسم امبراطوريه الشيطان العظيمه، وقبل 200 سنه قضينا على الشر فضل الابطال، ولكن بمرور الوقت رجعت امبراطوريه الشيطان العظيمه تظهر تاني. انتم الابطال المختارين، لو سمحت ساعدونا بقوتكم. فبيكونوا مش فاهمين حاجة ومفكرين إنهم في حلم أو ماتوا، ولكن المعلم بيقول لهم اهدوا كلكم وخلينا نسمع اللي هتقوله الإلهة دي. فبتقول له شكرا ليك يا معلم، وبيكون الكلب نيته مش تمام. بيقول لها تاكتو معنى ذلك إنك بتطلبي مننا نخلص على إمبراطورية الشيطان العظيمة؟ فبتقول له أيوه. فبيرد عليها طب لو ما ساعدنيكيش؟ فبتقول له ساعتها مش هترجع العالم بتاعك. فبيقول لها طب هو في طريقة للعودة؟ تقول له أيوه طبعا في، وهو طقس الاستدعاء العكسي ومحتاج جوهر ملك الشياطين، وفي طريقتين علشان تلاقيه. الأولى هتاخد قلب ملك الشياطين واللي هو مصدر جوهر ملك الشياطين، والتاني تاخد جوهر ملك الشياطين اللي بيظهر لما تهزمه وتحطه في القلادة دي. فبيقول لها يا مدى ما هو ده كله في صالحكم، احنا ملناش علاقة باللي بيحصل هنا. فبتنزل على رجليها وتترجاهم يساعدوها. فبتقول لها سوجو احنا مجرد بشر ما عندناش قوة كافية اننا نعرف نساعدكم. فبتقول لها ما تلاقيش، انتوا كلكم عندكم قوة مش موجودة عند البشر التانيين، وعلشان تثبت لهم ان اللي بيحصل حقيقي بتجيب بشري وحش وتسيبه عليه، فبيخلص عليه وياكله، وبعدها بتخلص على الوحش. وبننتقل للحدث المهم، تعال عشان تكتشفوا مهاراتكم. وبيكون الموضوع ماشي طبيعي لغاية لما نيجي لأويمادا وبيطلع ضوء أحمر قوي ونعرف إنه بقى من الرتبة إيه، وبعدها الدور على التكتو تبقى ذهبي وبتنكسر البلورة. فبتقول له ألف مبروك أنت من أعلى رتبة، الرتبة اس، وبرضه بتنكسر البلورة مع سوجو وبتكون من الرتبة اس. وبيجي الدور على صاحبنا وهو متوتر بيحط إيده وبيكون بنفسجي وبيكون الأضعف ما بينهم. فبتقول اللي بعده لو سمحت، فبيستغرب من لسومي يقول لها ايه درجتي لو سمحت؟ فبتقول اللي بعده لو سمحت وهي مش مع مباراة. ايه ده تجاهلتني ولا اكني موجود. وبنشوف ياسو عنده قوة مرعبة وشكله بقى واحد تاني. بتقول لهم افتحوا الحالة بتاعتكم واعرفوا قوتكم، فبيلاقي ارقامه ضعيفة بشكل مش طبيعي. وبتقول دلوقتي ناقص حاجة أخيرة نعملها، لو سمحت يا ممري انزل تحت. فبيقول لها هو أنا عملت حاجة؟ والفارس بيزقه. فبترد عليه أنت من الدرجة كيو، أقل درجة من جميع الأبطال اللي هنا، ودايما الأبطال من الرتب الضعيفة بيكونوا عائق للأبطال الأقوى، علشان كده قررنا نتعامل مع الأبطال دول. وبتضحك ضحكة ما تطمنش. فبيقول لها تقصدي إيه من كلامك ده؟
فبتقول له دايرة الانتقال هتنقلك إلى أطلال، ولو نجيت منها مش هنتدخل ونعمل لك حاجة. فبيقول لها طب الأطلال دي خطيرة؟ فبتقول له مين عارف، احنا بعتنا كتير مجرمين خطيرين هناك وكمان مجموعة من الأبطال في الماضي. فبتقول له أقول لك اسمها كاستثناء ليك، اسمها أطلال التخلص. فبيترعب من اللي سمعه، بيقول لها ثواني أنا عندي مهارة فريدة. فبتقول له مالها دي؟ فبيرد عليها مهارتي بتسبب اضطرابات الحالة زي الشلل والسم. فبتقطع وتقول له اسمع، في تعويذ ومهارات اضطرابات الحالة ملهاش قيمة هنا، وحتى لو نجحت صعب تأثر على الوحوش من الدرجة المنخفضة، فما بالك بقى بوحوش من الدرجة المتوسطة. يعني باختصار مهارتك حسالة وكمان حالتك قليلة قوي، حتى لو زاد مستواك فما تتوقعش نمو كبير في الحالة. طب ولا ولكن انت اللي استدعتيني وخليتيني بطل ودلوقتي عايز تتخلصي مني؟ فبيقول له تاكاتو خلص الموضوع بسرعة، البنات تعبانة وعايزة ترتاح. فبيقع على الأرض ومنهار من اللي بيسمعها حواليه. فبيجي ياسو يقول له انت كويس يا مومري. فبيفتكر لما كان بيساعده ويقف جنبه. فبيقول له ياسو وهو مبسوط ان حد بيواسيه. فبيقول له ايه ياسو حاف كده؟ اسمي ياسو سان، انت اقل مني في الرتبة فلازم تبين احترام كبير للشخص من الرتبة ايه زيي. فبيمشي يقول له عيش اللي اتبقى من وقتك، وبيكون متعصب جدا من اللي سمعه. فبترمي له كيس وتقول له كل الابطال بيحصلوا على اشياء فريده لما نستدعيهم، فكيسك المعفن ده هو الاداه بتاعتك. فبتقول لها السوق ده غلط ولازم تسيبيه في حاله. فبتضربها وتخليها يغمى عليها. فبيحاول يضربها بشلل ولكن مش بتاثر فيها لان عندها حاجز بيحميها واسمه فقاعه تبديد، وكمان بيوفر دفاع تلقائي قدام تعويذ اضطرابات الحالة، والكل بيكون فرحان فيه ومش عايزينه موجود معاهم أصلا. فبتمشي لأختهم المكان وهما بيقولوا كلكوا حسالة. فبتقول له أي كلمات أخيرة. فبيفتكر لما كان صغير واحد كان بيقول له مهما جيت على نفسك وادعيت إنك شخص مش مؤذي دي مش طبيعتك الحقيقية أصلا، لازم توريهم طبيعتك الحقيقية اللي كنت كاتمها جواك كل الفترة دي. فبقول لها اذهبي إلى الجحيم أيتها الإلهة القذرة. فبتتعصب منه وقبل ما تنقله يقول لها لو رجعت حي أحسن لك تكوني مستعدة. وبينتقل لمكان ضلمة وبيقيد نور بالكيس بتاعه. ده بيحس بحاجة وبيلحق نفسه قبل ما يموت وبيقعد يجري من المكان والوحش وراه مش سايبه. فبيكابل ويقع ولكن بيجمع شجاعته ويقول شلل، وفعلا بينجح في ده وبينصدم ان الموضوع نجح وبيجري من المكان بسرعة. ولكن بيقابل وحش تاني متعطش للدماء وبيجرب تاني ويقول شلل وبتنجح. بيفتح الحالة وبيلاقي انه ما عندوش كتير من المانا وبيجرب عليه سم وبينجح. بيقعد يرتاح شوية بعد اللي حصل ولكن بيجي الوحش الأول لأن تأثير الشلل خلص. فبيقول جواه أنت كمان عايز تقتلني؟ مفيش حد هنا يجي يساعدني. وبيجيب آخره ويقول دلوقتي هيبدأ قتالي من أجل البقاء. وطبعا صاحبنا ما عندوش مانع عشان يشير لحركة الوحش التاني وبيحاول يتفادى هجمات الوحش عليه، مستغرب ان الشلل ما ينفعش مع الوحش تاني. وبنعرف انه ما ينفعش تكرر نفس المهارة على الوحش اكتر من مرة. وبيلاقي مهارة اسمها نوم فبيستعملها بسرعة والوحش بيقع على الأرض. وبيلاقي إن من كتر استخدام المانا الطبيعية بتبدأ تأثر فيه وتتعبه، ودي يا عزيزي المشاهد نقاط حياته. وبيلاقي إن الوحوش مش بتخلص ولسه في كتير منهم، فبيقول يا أنا يا أنتم وهنشوف إذا كانت المانا بتاعتي هتخلص الأول ولا لأ. فبيستخدم مهارة الشلل عليهم وبيثبتوا كلهم. بيقول أنا مش عارف أعمل إيه تاني، حاسس إن هيغمى عليا. فبيلاقي إن في كتير منهم والوحوش مش بتخلص والوضع ما يطمنش يا صديقي. فبيقول في الحالة دي استعدوا لموتكم وبعدين أبقى على حياتي. وبيستخدم مهارة الشلل بكل قوته ولكن للأسف في كتير منهم لسه بيتوافد عليه. فبيقول أنا جبت آخر خلاص وما أقدرش أستخدم أي هجوم تاني. فبيموت الوحش اللي استخدم عليه مهارة السم في الأول وبيزيد مستوى صاحبنا بعد ما كان فقد الأمل. فبيشير لكل الوحوش اللي كانت هتقتله وهو مستغرب ليه مستواه عالي. فبيعرف إن بقى عنده نقاط خبرة من الوحش اللي مات وإنها كتيرة جدا. فبيضحك ويقول أنا كده أقدر أكمل قتل وما موتش. وبيكتشف إنه يقدر يختار أكتر من وحش ويقتلهم في نفس الوقت، وبيعمل كده وبيثبتهم كلهم بمهارة الشلل. بيقول جواه ممكن الشخص الوحيد اللي مش بتأثر عليه مهارتي هي الإلهة، ولكن نسبة نجاحي في الأطلال وإن أطلع من هنا هي 100%. وبيعرف كمان إن مدى التأثير بتاع المهارة محدود. فبيضحك ويقول انتوا دلوقتي بالنسبة لي نقاط خبرة. وبيفتح الحالة فبيلاقي إن مستوى عالي ولكن بيقول أنا لازم أستخدم المانا بحرص عشان لو خلصت ساعتها هموت هنا. وبيفضل الوحوش حواليه يموتوا ومستواه يعلى. شوية منهم لما يشوفوا اللي يحصل فبيقولوا يا فكيك وبيهربوا المكان بسرعة. بيدور صاحبنا على أي حاجة ياكلها أو يشربها ولكن كل اللي لقاه لبس واحد من الأشخاص اللي ماتوا هنا. صاحبنا بيتعمق أكتر في الإطلال على أمل يلاقي أكل أو مية، ولكن بيضطر صاحبنا إن ياكل عين وحش عشان يسد جوعه. فبيلاقي إن بلورة الكيس اتغير شوية من لونها إلى اللون البنفسجي فبيزودها بالسحر على أمل يحصل حاجة. فبيلاقي بطلنا إن الكيس تقل مرة واحدة وبيلاقي جواه شرايح من اللحم حاجة ساقعة. فبيشرب وياكل وهو فرحان إن قدامه لسه فرصة يعيش. وبعد أيام بنلاقي صاحبنا مثبت مجموعة من السحالي وهو فوق التنين. فبيقول جواه أنا اللي عملت المجزرة ديت ولكن أعمل إيه؟
لو سبتهم ساعتها هيقتلوني، وبيكون زعلان من اللي بيعمله وبيفتكر لما كان صغير وجه خالته وعمه وأنقذوه من الوضع اللي كان فيه، وساعتها كان بيحاول يعيش زي أي إنسان طبيعي. ولكن أنا دلوقتي مش حاسس بالندم على اللي أنا عملته من قتل الوحوش، وكمان لازم أتقبل وأتعايش مع شخصيتي الجديدة. بيدخل صاحبنا أوضة وبيلاقي اتنين ميتين، وبياخد الجواهر اللي معاهم لعل وعسى يكون لها فايدة لما يخرج من المكان. وبيدخل الأوضة اللي بعدها وبتسحب منه مانا أكتر عكس اللي قبلها، فبيدخل ويلاقي جثة واحد جواه، وبيكون الشخص سايب ورقة كاتب فيها أنا اسمي أنجلين، ولقب اللي كان عارفه الناس هو بطل الظلام، وبعتتني لله لهنا لما بقتش محتاجاني في حاجة، ودلوقتي كلامه موجه ليك يا اللي بتقرا الرسالة، أنا بأتمنك على كل حاجة معايا. فبيدور صاحبنا في شنطة الراجل فبيلاقي كتاب الفنون المحظورة، وكمان بيلاقي لفوفة من السحر المحظور، ولكن قبل ما يمشي يفتح الكتاب وبيكون مكتوب خلي بالك من آكل الروح لأن ده اللي قتل كله. وبيوصل لمكان الباب اللي هيطلعه للسطح، ولكن هو محتاج البلورة علشان يفتح، وبيلاقي مكان آكل الروح وبيشوف الجوهرة اللي هو محتاجها. بيجرب يخلص عليه من بعيد ولكن بيفشل وإيده بتتجرح، فبيقول أكيد ده بيحصل لما يحس بالخطر، أنا لازم أخد بالي كويس. بيلاقي إن أكل الروح بيتحرك من مكانه، وبالطريقة ديت فرصة صاحبنا في النجاة بقت معدومة. بيطلع الوحش من بقه كأنها تخلص عليه، فبيقول صاحبنا أنا دلوقتي فهمت دي إعادة إنشاء. هو بيوريني أشكال الناس اللي ماتت قبلي علشان أخاف، وهي دي طريقته علشان ياكل روحي. فبيشل حركتهم ولكن مش بيقدر يسمهم عشان هما لسه بني آدمين حتى لو هما شبه موتى. وبيضحك الوحش عليه وبيتخزى على معاناته، وبيقول صاحبنا ارجعوا ابعدوا عني، احنا زي بعض بشر، انا ما اقدرش اعمل كده انا انسان. وبيقلل الوحش دفاعه من كتر هو فرحان وهو بيعاني، ولكن صاحبنا بيضحك ويشيل حركتهم كلهم، وبيقول انت السبب لانك قللت دفاعك، وده عيب المغرورين بقوتهم، الثقة الزايدة في نفسهم. في اللحظة اللي فكرت انك الافضل وهتكسب خلاص ساعتها كانت فرصتي ان اخلص عليك. ودلوقتي ايه رايك في تمثيلي؟ تعرف اني كنت عايش حياة صعبة لدرجة إني نسيت طبيعتي الحقيقية، وكنت ساعتها مضطر اني اعيش حياة ممري الشاب الطيب اللي ما يقدرش يأذي حد، اللي يأذيني هأذيه وأقتله. أنا لما جيت الأطلال كان عندي الإحصائيات الأضعف، وأنا فرحان إنكم استهنتوا بيا وده السبب اللي خلاني أعيش، ولكن مش مصدق إن شاب ضعيف زيي اتبعت هنا علشان يموت، ولكن بيت الأكل الروح دي شكلها النهاية الأصعب بالنسبة لك ولا إيه؟ وبيخلص عليه ويموت أكل الروح، وبيظهر أرواح الناس اللي ماتوا وبيفرحوا إنه عاش وهزم أكل الروح، وبيقول له بطل الظلام اقتل الله اللي وصلتك لكده، وبعدها بيختفوا من المكان. فبيقول جواه مش مضطر تقول لأن في النهاية ناوي يرد لها الجميل، وبيحط البلورة وبيخرج من المكان. ونشوف بعد كده وياماتو هو بيجري ورا كلب هجين ضخم وبيكون مش عايز يسيبه وبيحاول يخلص عليه بالسيف، ولكن الكلب بيقدر يتفادى هجمته وبيهرب، وياماتو بيفضل يجري وراه وبيقول له مش هخليك تهرب بنقاط خبرتي. وبنلاقي كمان تاكوتو في مواجهة وحش تاني ويستخدم عليه قوة عاصفة التنين بيخلص عليه في لمح البصر، وبيقولوا ان كده بقى بالمستوى ال 18. وبنشوف كمان ياسو وهو بيقتل الوحش بضحكة كلها شر. بنروح بعد كده لكوباتو اللي بتكون واقفة قلقانة وخايفة وبتقول انها مش هتقدر تعمل كده خالص، وفجأة بتيجي اوكوسابا جنبها وبتحط ايديها على كتف كوباتو وبتسألها ليه سرحانة ان ممكن بالشكل ده تتقتلي، وبتقول لها انا كمان اسمي اساجي لاني بكره ان حد ينادي عليا باسمي العائلي، ولو كنت بتعملي كده متعمدة فساعتها هيكرهك 70% من بنات الصف. فبتتأسف لها كوباتو واساجي بتقول لها انا مسامحاكي عادي، وكمان في حاجة كنت عايزة اتحقق منها مع حمامتنا الصغيرة. تقصد بالكلام ده كوباتو وبتكمل كلامها وبتقول ان لو تحليلها كان صح فالصف بتاعهم هينهار لانه مليان بالمغرورين وكتير منهم كمان مصدر ازعاج، واللي بيزيدوا طين بله انهم صنفوهم من الدرجة اس وجيم. وبعدين بتقول لها بالمناسبة انا من الدرجة بي، ومع الوقت اكيد هنتفرق جامعات مختلفة. وبتسألها لما يحصل ده هل هتنضم لجامعتي ولا ايه، لانك اكيد مش هتعرفي تنضمي لمجموعة تاكاتو بما انك من الرتبة دي، والاختين تاكوا ثنائي دايما، وكده كده ايك هتموت في كل الاحوال. فبتتصدم كوباتو من كلامها وبتقول لها تقصدي ايه بكلامك ده، وبترد عليها المهم يا كوباتو لازم تفكري كويس في موقفك ومع الاحداث اللي بتحصل، لو قدرنا ان ننهزم امبراطورية الشيطان العظيمة ونرجع للعالم بتاعنا فممكن يأثر فينا اللي هنحققه هنا لما نرجع، ممكن كمان ما تلاقيش مكان تنتمي ليه، وحتى لو كان قدراتك سيئة أنا هقدر أستعملها كويس في الأزمات، علشان كده لازم نشد حيلنا ونجتهد مع بعض. وبعدين بتنادي على البنات علشان يجيبوا حاجة معينة، وبنلاقي إنهم جايبين وحش صغير، ويساجي بتقول لها طالما لسه ما خلصتيش الاختبار اللي طلبته منك الحكيمة فإحنا هنساعدك، وكمان مجموعتنا هتكون أقوى مع بعض. وبتطلب منها تخلص على الوحش يا إما هيكون مصيرها زي مومري، وبتمسك السيف بتاعها وهي متوترة جدا، ولكن في النهاية بتقتل الوحش. وبتقول لها ساكي كده تكوني خلصت الاختبار وبقيتي في السليم، وكمان بقيتي واحدة
واحدة مننا، وكوباتو بتنزل على الأرض وبتعيط. وقتها بتفتكر مومري لما كانت ماشية في الطريق ولقيته بيشيل قطة مصابة وبياخدها ويساعدها، وبتأسف كوباتو لأنها مقدرتش تعمل أي حاجة. ونروح بعد كده لسوجو اللي بتفوق أخيرا وبتلاقي نفسها نايمة على السرير، وبتفتكر اللي حصل لها لما الحكيمة ضربتها، وبتقول يا ترى حصل لك إيه يا مومري. وبتروح سوجو عند الحكيمة، والحكيمة بتعمل نفسها زعلانة عشان اللي حصل لمومري صعب جدا، دي طلعت مية من تحت تبنى يا صديقي. ولكن الطقس ده سياسة ثابتة من مملكة أليون، وكمان مفيش وقت للحزن لأن الاختبار لسه شغال، لأنك لما كنت نايمة الأيام اللي فاتت الكل خرجوا في اختبار عشان يعرفوا إذا كانوا يقدروا يقتلوا الوحوش أو لأ، ولكن كتير منهم فشلوا وتم استبعادهم، وإنهم لازم يطلبوا من اللي ما قدروش يعملوا واجبهم كأبطال إنهم يمشوا. وبتقول لها سوجو إنها مش موافقة على طريقتها في حل المواضيع، فبتضحك الحكيمة وبتقول لها عادي، الاختلاف في الرأي لا يفسد للود قضية، ولكن برضه لازم نتخلص من اللي ملهمش قيمة. فبتقول لها إنها تعمل واجبها كبطلة من الدرجة اس عشان تعوض عن التلاميذ اللي ما قدروش يجتازوا الاختبار. بنروح بعد كده لغابة مظلمة وبنلاقي بنت بتجري وشكلها بتهرب من حد، وبتقول إنها هربت منهم أخيرا، وهي بتجري بتكسر نبات في الأرض. وبعدين بنلاقي شخص بيشوف النبات وبيعرف إنها عدت من هنا، وبيكون الشخص ده هو حاكم السيف ماكتس، وبيجي صاحبه وهو الشيطان الهمجي أشورا، وبيقول إن الفارسة الأميرة قدرت تخفي وجودها ولكنها سيئة في الاختباء. وبيكون معاهم كمان الضغط الخارق يوباني، بيقول الرابع بتاعهم واسمه الناب زراش لازم نعرفها مقامها، واي محاوله هرب او مقاومه مفيش منها فايده لاننا الحراس المقدسين. بنروح بعد كده الممري واللي بيكون طلع من اطلال التخلص، وبيفتح الحالة بتاعته وبيقول إن قاتل المنى بتاعته هي الوحيدة الاستثنائية، وبيلاقي إنه يقدر يلغي الشلل في الوقت اللي هو عايزه، وكمان يقدر يلغي السم ويخليه غير قاتل. وبعدين بيقول إنه هيجرب على وحش قريب من هنا، وفجأة وهو ماشي بيلاقي صوت بين الشجر، ولما بيقرب بيلاقي شوية سلايم متجمعين حوالين سلايم صغير وبيضايقوه وبيضربوه، وبيراقب من بعيد ويكون مستني السلايم الصغير يعمل حاجة، والفعل السلايم الصغير بيبعدهم عنه وبيضربهم. ومومري بيقول هي دي الروح المطلوبة، وبيتدخل مومري وبيستخدم عليهم الشلل وبيستخدم السم كمان على السلايم الكبير، وبيلاقي انه يقدر يغير الاعدادات من قدامه وبيخلي السم غير قاتل. وبعدين بيختار الغاء الشلل وبيقول للسلايم انهم يمشوا، وبيكون لسه مثبت السلايم الصغير وبيقول له انه مش ناوي يقتله، وبيتاسف له انه اتاخر في مساعدته، ولكن كويس اني شفتك وانت بتدافع عن نفسك، وبيخليه يقدر يتحرك تاني. وبيمشي السلايم ورا مومري، ومومري بياخد باله وبيساله اذا كان ناوي فعلا يبقى معاه، وبيقرر ياخد السلايم الصغير معاه، وبيقرا الكتاب اللي خده من بطل الظلام، وبيعرف من الفن المحظور انه يقدر يقوي الوحوش. وبعدين بيقول للسلايم ان هو بيسعى للانتقام عشان كده لازم يساير كبريائه، وبينور السلايم اخضر كنوع من الموافقه. فبيقول لمومري انا بعتمد عليك، وبيسميه بيغامارو وهنسميه مارو. نرجع بعد كده للفارسه وهي بتجري، والحراس بيكونوا قريبين منها جدا، وتقول بالطريقه ديت مش هقدر اضللهم، فبتقف مكانها وبتستخدم رداء الارواح وتقول شويه كلام ورا بعض، وبتظهر وهي لابسه رداء الارواح. ولكن الحراس بيوصلوا لمومري، وماكتس بيقول لهم ان دي مش البنت وانه مجرد ولد ملوش لازمه، وبيكون مومري متوتر وخايف، بيقول لهم هديكم كل اللي معايا وتسيبوني اعيش. لكن ماكتس بيكون مصر على انهم يقتلوه، ويفضلوا يتكلموا عن البنت ويتجادلوا مع بعض. مومري بيحاول يرجع لورا علشان يهرب، ولكن ماكتس بيقول له رايح فين يا جميل، وبيهجم عليه بسرعه. ولكن مومري بيستخدم عليهم مهاره الشلل، بيعرف ان اضطراب الحاله بتاعته فعال مع البشر. بيقول مومري انهم مش مخيفين عكس وحوش الاطلال، في الحياه لو قتلتكوا مش هيحس بالذنب وبيخلص عليهم، وبيكون حاسس انه في شخص تاني قريب من هنا. وبتكون الفارسه واقفه وبتقول ان وجود الحراس اختفى، ولكنها بتحس بوجود شخص تاني ولكنه مش خطير ولكن بيكون مقلق. وبعدين بتحس بحاجه اتحركت في الشجره اللي وراها، ولكن بيكون مارو اللي لافت انتباهها، وبيجي مومري من وراها وبيستخدم عليها مهاره الشلل، وبيقول لها انه حابب يتكلموا شويه ولكنه بيخليها مشلول احتياطي. والبنت بتساله ايه هو هدفك، فبيقول لها مومري انه تايه ومش عارف الطريق. والبنت بتقول له قبل ما اجاوب على اسئلتك هل انت قابلت مجموعه من 4 اشخاص، فبيقول لها مومري ايوه وقتلتهم. فبتشكره لانه جاوب على اسئلتها، وبتقول له انها ما حسيتش انه بيكذب في حاجه، وبتقول انها هتجاوب هي كمان على اسئلته بكل صراحه، وبترفع القناع. ومومري بيقول لها باين عليك انك مش شخص سيء لحد دلوقتي. وبعدين بيسالها مومري كل الاسئله اللي عايز يعرفها، وبنعرف ان دي مش مملكه اليون وانها غابه جنوب مملكه اولزا، وبيطلع الملفوفه اللي معاه وبيسالها هل تعرف حاجه عن الكتابه ديت، فبتقول له ان ده تقريبا خط قديم وشكله نادر، للاسف ما اقدرش اقراه، ولكن اعرف شخص يقدر يقرا الخط ده، وهي واحده كانت معروفه بمشعوذه المحظورات لدرجه انهم اعتبروها خطيره، وسمعت انها طردت من المكان اللي عايشه فيه. فبيسالها ممكن يلاقيها فين، فبتقول له انه هيلاقيها في ارض الوحوش ذات الاعين الذهبيه، ودي بلاد مخادعه وسط القاره. فبيشكرها على المعلومه وبتفكره بخالته اللي كانت لطيفه جدا لدرجه انها خلته يقلع عليها. وبعد كده بيقول لها مومري انها تتحرر بعد دقايق، وبيمشي مومري من المكان. مومري بيقول انه مش بيستمتع بالقتل ولا حاجه، ولكنه مش مضطر يقتل بدون سبب، انه بيقتل وفقا لقواعد وبس. بنشوف صاحبنا راح على مدينه اسمها ميلز الاقليميه، والحارسه بتسمح له انه يخش لان المركز عايز اكبر عدد من المرتزقه عشان الاطلال، واول حاجه بيعملها
بيروح لفندق علشان يرتاح فيه، وبيكون صاحب المكان تعامله وحش علشان لبس صاحبنا، واول ما بطلنا بيوريه الفلوس يفرح الراجل. فعلا الفلوس بتعمل نفوس يا صديقي. المهم صاحبنا بينزل عشان يكتشف المدينه وبيطمن المدينه امنه، وبيروح صاحبنا بعد كده المطعم علشان ياكل، وبيكون الشوربه اللي طلبها عجباه، وبيسمع كلام من الناس اللي جنبه. واحد بيقول ان القاره مليانه بفرسان وحشيين والجيوش في كل مكان. طب ايه رايك في الكتيبه اللي بيقودها الامبراطور المجنون فالكن اللي عمره ما اتهزم ابدا؟ ولكن بنعرف ان الاقوى في القاره هم فرسان التنين الاسود، وهم من امبراطوريه باكوس اللي ابادوا امبراطوريه نية المقدسه، واللي بيقودهم هو الاقوى في البشريه وقاتل الابطال. فلما صاحبنا بيسمع اللي بيتقال بيمشي من المكان، وصاحبنا بيرجع للفندق بتاعه وهو بيقول انا لازم اخطط هعمل ايه في المستقبل، وكمان لازم ادور على مشعوذة المحرمات. ويفتكر لما كانوا بيتكلموا عن غزو المركيز الاطلال علشان يكتشفوا طابق جديد، وبيقرأ في الملفوفة ازاي يعمل محلول تعزيز وهو باستعمال عظمة مسحوق من ملك الهياكل، وبيعرف ان موطن ملك الهياكل هي اطلال ميلز. فبنشوف صاحبنا انضم ليهم لغزو الاطلال، وبيقول لهم المركيز اي حد هيلاقي كاس عين التنين داخل الاطلال هكافئه ب 300 قطعة ذهبية، وكمان هدفع تمن كويس لأي كنز ترجعوه معاكم، وتقدروا تستعملوا أي مادة تلاقوها من الوحوش. وبيبدأ وقت تسجيل الأسامي، وبنشوف واحد بيقول أنت أكيد مخبية وشك لأنك عاملة مصيبة أكيد. فبتقول له مالك عايز إيه؟ وكمان صوتك حلو، شكلك قائدة فرسان ولا إيه؟ فالناس بتقول دي ممكن تكون سيراس من إمبراطورية نيا المقدسة، وكمان في مكافأة على اللي يمسكها. تعرفي أنا قابلتها مرة واحدة وطلبت منها نتعشى مع بعض، ولكنها عاملتني باحتقار. فبترد عليه وتقول له ولكن أنا مش فاكرة إني قابلتك قبل كده. وبيتضايق جدا لما بيسمع الكلام ده. بيقول لها تعرف إن الأميرة الفارسة اللي هربت هي إلف نبيلة وعندهم ودان طويلة، وكمان قليل جدا لما تلاقي إلف في مملكة أولزا. انت ممكن تضحكي على أي حد غبي ولكن مش أنا. وبيشيل اللي مخبية بيه وشها علشان يوريهم حقيقتها، ويقول لهم شفتوا بقى أنا الشخص اللي كشفت حقيقتها. فبيبصوا مستغرب إزاي ما فيش ودان إلف. فبيقول إزاي مستحيل، وكمان وشك مختلف. فبتقول له اسمي هو ميسيت بالكوس، ودلوقتي خلصت اللي عندك ولا هتقرفني تاني؟ والناس بتقول له يعني عملت كل الليلة دي على الفاضي؟ وبيمشي المكان وبيقول لها مش هنسى اللي انت عملتيه. وبعدها بطلنا بيكون محتاج يشتري ادوات قبل ما يبدا الاستكشاف. فبتمشي جنبه ميسيته بتقول له لو سمحت هو انت كمان هنا عشان تغزو الاطلال؟ فبيرد عليها ايوه، وكمان اللي حصل من شويه كان صعب عليكي. فبتقول له ما كانتش مشكله كبيره. بيقول لها ولكن برضه لازم تخلي بالك كويس لان الراجل اللي كان بيضايقك ده كان متعصب جدا ومليان كراهيه. فبتقول له عادي انا بقابل اشخاص كتير زيه من وقت للتاني. بيقول لها من الواضح انك بتحاولي تتجنبي التعامل مع الناس متعمدة، ولكن بالرغم من ده عايز اطلب منك طلب. فبنعرف انه عايز نصيحتها عشان محدش يضحك عليه وهو بيشتري الادوات. وبيقول لها هدفع لك مقابل انك تساعديني. فبتقول له اتفقنا لان انا كمان محتاجة فلوس عشان اعرف اسافر. اتشرفت بمعرفتك، انا اسمي هات سكول، وطبعا ده اسم مستعار لان احنا الاتنين عندنا اسرار خاصة فينا، وكمان ملهاش لازمة دلوقتي نعرف اسماء بعض الحقيقية. فبتقول له عندك حق، وفعلا بتساعد بطلنا في الادوات اللي محتاجها، وبيشكرها على مساعدته. بيقول لها دي فلوسك اللي وعدتك بيها. فبتقول له بس ده كتير، ولكن انت وفرت لي اكتر من 3 قطع فضيه. فبتشكره، ولكن قبل ما تمشي بتقع من كتر التعب. وبيقول لها انت كويسه؟ في سواد تحت عينيكي. ايوه ده لاني ما نمتش من ايام، ولكن انا كويسه دلوقتي. وبتمشي من المكان. وبروح بعد كده للاطلال، وبنشوف صاحبنا وهو بيستكشف المكان. فبيلاقي ناس بتهرب لانهم شافوا شيطان تور، فبيقتلوا بطلنا بسهوله. بيقول ده عباره عن نسخه مصغره من المونيتور اللي كان في اطلال التخلص، وبيطعنوا عشان محدش يشك فيه. وبيجي تاني بعد ما طلبوا المساعدة مستغربين ان ازاي شخص قتله بضربة واحدة بخنجر. صاحبنا وهو ماشي بيسمع حد بيقول انا عارف انكم اقوياء، علشان كده عايزكم تخلصوا على البنت اللي هنتني في الساحة، وكمان لو قعدت تترجاكوا عشان تعيش ساعتها اقتلوها بسرعة من غير رحمة، وبعدها هخليها وجبة للوحوش. وصاحبنا مراقب اللي بيتقال وهو متعصب. فبيروح لهم صاحبنا بيقول لهم انتوا شوية زبالة ملكوش لازمة. انت مفكر نفسك بتكلم مين؟ ده انا هدفنك مكانك دلوقتي. وصاحبنا بيمثل ويقول لهم انا اسف سيبوني اعيش. فبيرد عليه عايزنا نسيبك بعد ما عرفت اننا اقوى منك؟ ولسه هيخلص على بطننا، ولكن بيستخدم عليهم مهارة الشلل. بالمناسبة كنت بتقول هتقتلي مين، ولكن مش مهم دلوقتي لانك مش هتعرف. وبعدها بيستخدم مهارة السم عليهم. لما خلص على الاشكال اللي زيكم بحس براحة ما توصفش. فبيقول له مش هسيبك وخليك تندم. فبيضحك بيقول له انت غبي، ما هو علشان كده هخلص عليكم هنا. وبعدها بيمشي ويسيبهم من الوحوش. وبيصحى ممري بعد ما نام 3 ساعات. فبيخرج من الأوضة بتاعته وبيقابل مجموعة من المغامرين، وبيقولوا له في حاجة غريبة حصلت في الأطلال وما نعرفش سببها إيه، وهو إن الوحوش بتموت بطريقة غريبة وفي أماكن عشوائية، وأنا بصفتي قائدة نمور السيف لازم ننسحب. هل أنت حابب ترجع معانا للسطح؟ بيقول لهم شكرا ولكن أنا برفض. وبيمشي بعدها من المكان. بيقول بسبب اللي حصل قل عدد المرتزقة وده في صالحي. وبيوصل للدور الأخير وبيلاقي كاس عين التنين، وبيكون متأكد إن التنين اللي جنبه هيتحرك أول ما يمسك الكاس.
فبيخلص عليه بمهارة الشلل والسم. فبيحذروا مارو إن في حد وراه، فبتكون مست وبتقول أنا افتكرت إني هكون أول الناس اللي هتوصل لهنا بما إن عدد المرتزقة قل. فقول عادي لو محتاجاه خديه. فبتقول له بتتكلم بجد ولا بتهزر؟ بيقول لها أنا بتكلم بجد. طب أنت محتاج مقابل الكاس إيه؟ بيقول لها مش عايز حاجة، ويفتح مكان سري وبيقول لها هدفي مش الكنز ولكن الوحش اللي تحت. في الحالة دي ممكن تسمح لي إني أحميك على الأقل؟ كل اللي أقدر أقدمه هو مهارتي بالسيف، فهل ممكن تقبل؟ فبيقول جواه هي عندها عزيمة ومش ناوية ترجع في كلامها. فبيقول لها ماشي ولكن هضيف بعض الشروط. أولا هنتجنب نسأل عن ظروف بعض ومش بالضرورة أرجع للسطح خلال يوم. وكمان لو عايزة ترجعي لوحدك أنا مش هكون مسؤول عنك. بتقول أنا موافقة على شروطك وهحميك حتى لو كلفني حياتي. وبنشوف هي بتساعد في قتل الوحش. يقول لها عاش عليكي، كنت عايز اسالك عن الوحوش اللي عندها عين ذهبيه. فبتقول الوحوش ديت بيكون عندها خبره كبيره وبتكون الفريسه المثاليه للابطال من العالم الاخر عشان يرفعوا مستواهم. وبنعرف كمان انهم مش بيكسبوا خبره من قتل الناس. نعرف ان شويه من الوحوش اللي عيونهم ذهبي يقدر يشكل صداقات مع البشر. بيقول لها ممري ايه رايك تريحي جسمك شويه لاني مش هستفاد حاجه لو وقعت من طولك في نص الطريق. وقبل ما ترتاحي صديقي بيستعمل عليها مهاره النوم عشان ترتاح شويه. وبنروح للغابة المظلمة وبنشوف فرسان التنين الأسود وعرفوا إن الحراس المقدسين ماتوا وبيكون الأقوى في البشرية سيفت ناوي إن يموتها على اللي عملته. وبس يا صديقي، فما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب في القناة وتفعل زر الجرس. ويلا سلام.